لا تعبئي بالجرح، إن الجرح هين، خدش طفيف. فلتسترح، فالجرح ينزف. لابد من ماء لأغسل جرحك الدائم. استرح، هو ذاك بيتك، فالأرح. لا تذهبي، جرح طفيف، لا تبالي به. أنت تلهب، هل تعبت من القتال؟ سلمى، انفقي هذا النفير. كفى، فلو عاودتها لأتوا جميعا، فالنفخة الأولى نداء، والنفختان للاحتشاد إلى الجهاد، أما الثلاث فالانقضاض. هنذا قتلت. كاد أن يغرس في ظهرك رمحة، فلماذا اخترت أن تمنحه الفرصة كي يحدث هذا الجرح كله؟ كم حملنا من جراح. كان في وسعك أن تقتله عندما أوقعت سيفه. الإمام كرم الله تعالى وجهه لم يكن يصنع هذا بعدوه، ولهذا اغتصبوا منه الخلافة. ثم عيناه، كانت تستعطفان، كان في عينيه شيء ضارع وافي، ذلك الظهر الذي يدهم الإنسان بغته حين يغدو كالفريسة، نظرة تجمع الدنيا جميعا وتلخص كل تاريخ الرجل. فرأيته كائنا مثلي من لحم ودم، وأبا مثلي لأطفال صغار. مع هذا قد قتلته. كان أولى بك أن ترحمه، أو أن تتركه هو يتولى قتلك. تصدقين، أنا ما قتلت طوال عمري، قد عشت أيامي الطويلة شاردا ومطاردا، سيفي يثير الذعر في قلب العدو إذا شهرته، ويصوغ أحلام السلام إذا غمدته. وبرغم هذا كله لم أسقه أبدا دما، كلا وما. أما مللت من هذا الطريق؟ ما لي سواه. الليل يقبل، لليل رائحة الندم، الليل رطب كالجراح، معذب مثل الألم. لا أشعر باضطراب غامض، رغبة هوجاء في أن أقتحم كسف الضباب وأن أخوض المستحيل. هذا المساء من الربيع، ماذا أقول؟ لننصرف، لا شيء بعد، لا شيء غير الليل والمكهول والأخطار والحرمان والندم المعذب والفتى. ليل الربيع، أواه يا ليل الربيع، في مثل هذا الليل يضطرم الجو ويصير للكلمات إيقاع الدموع، وتسيل أحلامي إلى ما لا نهاية. مهران، أي ظل هائل يكتم ما بيني وبينه. لم هذا الظهر كله؟ لنكم سريعا، سيجيء أعوان الأمير، سيبدأ الزمن الرهيب حيث الرماد يجلل الجمرات، حيث الحياة مناورات. لا تجزعي، مهما يكن، مهما تداهمنا الحوادث، فالأمل سيظل يسطع في الحطام، وسيقبل الزمن السعيد
فيغرد القلب الحزين، وستعبر الأنغام أسوار السجون وتنطلق، وستملأ الضحكات أرجاء الحياة، ويهيم عطر الياسمين على الأفق. مهما يكن فستدفع الزفرات أشرعة التقدم فوق تيار الزمن. لا شيء يرقص في السهول اليوم غير الرعب والألم الممزق وعرائس الأحلام والأمل المحل. لما لم يعد زوجي؟ لا تجزعي، سيعود يا ابنتي إليك. سنظل نحلم أن يعود. مهما تكون سحب الشقاء كثيفة، فأنا أرى الزمن السعيد وراء كثبان الشفق من خلف أطباق الغمام. بل يزحف الزمن الرهيب بجنوده بظلاله بسجونه، وذاك يقبل يا فتى ليحول الدنيا بما فيها إلى سجن كبير، وليجعل المستقبل البسام مصيدة الرجال الحالمين. فإذا بكل خوالج النفس الأبية مثقلات في الصدور، لا شيء منطلق، حتى الحب يجبد خائفا لا ينطلق. لا شيء في هذا الأفق غير الأنين. لكن هذا لن يدوم، وغدا تجلجل في المراعي الخضر أفراح الرعاة، غدا ستزدهر الحياة، غدا سترقص في السهول عرائس الأمل الجميل، وسترتع الحملان آمنة على صدر الحقول. وإذا الحياة رقيقة كتراوة البرسيم تحت ندى الصباح، وستغمر الضحكات أصداء النواح، وتختفي كل الذئاب، ستختفي وينتهي عصر العذاب. فلتهتفي، هو ذا البشير يكاد يصدح خلف غابات النخيل، وصداه عبر النيل حيث شذا زهور البرتقال، بدبيبه الهمسان في الأوصال كالخمر المعتق، حيث السنابل لم تزل خضراء تنتظر الربيع، ولا دموع. فالقلب يهجع حالما تحت الظلال بقدوم أعياد الحصاد. بل أنت تحلم يا فتى الفتيان مهران. إني لا أحلم، إني لا أحلم بالعدالة والأمان والسكينة والسكن. لا تبقى في الجبل البعيد، قد يحاصرك الأمير وصحتك لا تحتمل. أنا ها هنا في القمة الشماء ممتنع عليه، وعلى كلاب الصيد كلهم عزيز كالنسور. لكنهم وصلوا إليك، قد تحاصر من غدك. لا، لن تظل وهذه الأخطار حولك. وما لديكم مخبأ إلا هنا؟ لتجئ معي سيحطمونك إن بقيت، لتختبئ في بيت هاشم. في بيت هاشم؟ لكن هاشم لم... سيحطمونك إن بقيت هنا لنصرع. من ذا سيعرف أن مهران اختبأ في دار سلمى؟ ومن ذا يقدر مثل هذا؟ فإذا ضاح خطر كبير وأردت للفتيان أن يتجمعوا، فاخرج من السرداب، إن لدي سردابا إلى سفح الجبل، وانفخ نفيرك. أعيش وحدي عند سلمى رغم غيبة هاشم؟ ولقد يطول غيابه. ولست تدعوني ابنتك؟ مما تخاف؟ أسرع بربك، قد يباغتنا جيش الأمير، سيشن حملته عليك بكل قوته وحقده. باسم الذين تعلقت آمالهم في العدل بك، باسم الذين وقفت عمرك كله من أجلهم، وكتبت شعرك
كي تضيء طريقهم، ورميت نفسك للمهالك كي تصون حياتهم وحقوقهم. باسم الذين تحبهم، باسم الفتوة، لتسر معي. أسرع بربك، لا تخشى من هذا الطريق. ليكن طريقي ذاك مأمون الخطى، ليكن مقامي يا ابنتي. مما تحب ستحب هذا المقام. ليكن مقامي يا ابنتي.